وده اللي دفع الباحثين لابتكار طريقة سهلة وسريعة لحساب الكي أو اليوريا كليرنس بدون تحاليل دم، بدون جهد، بدون تكلفة، عن طريق جهاز الغسيل نفسه. وده الموديل الثالث بقى والأشهر من الكي تي اوفر في، وهو الاو سي ام أو اونلاين كليرنس مونيتور. وكلمة اونلاين بتعني انه بيتم حساب مقدار إزالة اليوريا من الدم اونلاين أثناء جلسة الغسيل نفسها. طيب بيشتغل ازاي؟ هو اوبشن إضافي لجهاز الغسيل كهاردوير وسوفت وير طبعا، وبيعمل 3 حاجات. اولا بيحسب مقدار ازاله اليوريا فعليا من الدم اثناء جلسه الغسيل اللي هو الكي او اليوريا كليرنس. ثانيا بيحسب جرعه الغسيل المناسبه للمريض بناء على معطيات جلسه الغسيل بتاعته، زي جوده الفلتر، سرعه مضخه الدم، سرعه محلول الغسيل، زي ما هنشوف مع بعض ان شاء الله. ثالث حاجه انه بيحسب تركيز الصوديوم في بلازما الدم. هل ده مهم بقى اننا نعرف تركيز الصوديوم في بلازما الدم عند المريض قد ايه؟ خلونا نشوف. اولا ازاي الجهاز بيحسب مقدار ما تم ازالته من اليوريا، او زي ما قلنا عمليه الغسيل بتتم على بلازما الدم اللي 90% من مكوناتها ماء مذاب فيه السموم المختلفه، لكن نوع السموم السائد والمنتشر هو اليوريا. و2% من مكونات البلازما هي الاملاح المتأينه او الالكترولايتس اللي العنصر السائد فيها هو الصوديوم. جهاز الغسيل يقدر يقيس تركيز الصوديوم، لان الصوديوم طبعا ايون موجب بيقدر يقيسه الجهاز عن طريق خليه الاملاح او الكوندكتيفيتي سيل، لكن ما يقدرش يقيس تركيز اليوريا لانها لا تحمل شحنه كهربيه، هي اكتف سوليوت مذاب في الماء. طب الجهاز بيقيس مقدار ازاله اليوريا ازاي اللي هو الكي؟ من هنا جت الفكره للباحثين ان هم يدرسوا العلاقه بين الصوديوم واليوريا ويوصلوا الى معامل ارتباط معين او كورليشن فاكتور معين ما بين الاثنين. فمن خلال التجارب المعملية توصلوا إلى أن خصائص الانتشار والحركة في فلتر الغسيل متشابهة إلى حد كبير بين الصوديوم واليوريا، وأن الديفيوجن بروفايل is identical، يعني يكاد يكون متطابق بين الصوديوم وبين اليوريا. جهاز الغسيل بيخرج لفلتر الدم تركيز معين من الصوديوم اللي جزء منه بيختلط بالدم لو كان تركيز الصوديوم في الدم أقل من تركيز الصوديوم في محلول الغسيل عشان يحصل التعادل زي ما قلنا، والجزء الآخر من الصوديوم بيخرج من الفلتر إلى الجهاز ثم إلى الدرين أو الصرف. كذلك دم المريض الداخل لفلتر الغسيل بيكون فيه نسبة من الصوديوم، والدم الخارج من فلتر الغسيل إلى المريض بيكون ليه نسبة مختلفة من الصوديوم. وبالتالي كل بورت أو فتحة من الفتحات ال4 الموجودين في فلتر الغسيل بيكون عليها تركيز مختلف من الصوديوم. وبالقياس نفس الكلام مع اليوريا، مع فارق وحيد، وهو ان محلول الغسيل اللي داخل للفلتر لا يوجد به يوريا، نسبة اليوريا فيه بتكون 0 طبعا، لكن المحلول الخارج طبعا من الفلتر بيكون فيه اليوريا اللي تم ازالتها من المريض. وعن طريق احداث تغييرات محسوبة في تركيز الصوديوم اللي داخل للفلتر وقياس التركيزات دي او قياس التركيزات الناتجة في الخارج بتاع الفلتر، يقدروا يحسبوا ما يسمى بالاي اي دي او الافكتيف ايونيك دايلايزنس. من خلال المعادله دي قدروا يحسبوا حاجه اسمها الصوديوم كليرنس اللي هيوصلهم بالتبعيه لليوريا كليرنس من خلال معامل الارتباط ما بين الصوديوم وما بين اليوريا. وبالتالي كده عرفنا ازاي الجهاز تكنيكال يعني بيحسب الكي. هيبقى فاضل لنا نعرف ازاي نحسب الفي والتي. الفي زي ما قلنا الحجم اللي منتشره فيه اليوريا في جسم الانسان قد ايه. الجهاز الحقيقه بيستخدم معادله اسمها معادله واتسون من خلال ادخال بيانات المريض زي الدراي ويت بتاعه، الوزن الجاف، طوله، عمره، نوع الجنس بتاعه كان ذكر او انثى، ويعوض في المعادله اللي قدامنا دي، او من الهيوم فورميولا والستاندرد فورميولا كمان. لكن الجهاز بيستخدم الطريقه الاولى في حساب الفي، وممكن يتم ادخالها بشكل مباشر لو هي متوفره من خلال التحاليل، وهيكون افضل طبعا واكثر دقه. وبكده عرفنا الفي. اذا باقي التي او مده جلسه الغسيل المطلوبه للوصول الى الهدف اللي تم تحديده، وهي ان جرعه الغسيل تكون تساوي مثلا 1.2. الجهاز بيحسبها بالتعويض المباشر في المعادله، ومع كل مره قياس بيتغير قيمه الكي وبيتغير معاها قيمه التي، وكل ما كانت قيمه الكي كبيره كل ما قلت قيمه التي. عشان الناس اللي بتسال هل ممكن نقلل وقت جلسه الغسيل؟ ممكن اذا كان معدل ازاله اليوريا كبير وجيد، والجهاز اللي هيقول لنا الكلام ده، وهنبقى نوضح ده في المثال العملي ان شاء الله اللي هنشوفه مع بعض. يبقى من خلال المعادله الكي تي اوفر في يهمنا زياده قيمه الكي. يبقى عايزين نعرف ايه هي العوامل اللي بتاثر في قيمه الكي. أول حاجة وأهم حاجة هي جودة فلتر الغسيل من خلال نوع الممبرين
او الغشاء الداخلي ليه، هل الفلتر هاي فلكس ولا لو فلكس؟ والهاي فلكس بيكون افضل طبعا من خلال مساحه سطحه، فكل ما كبرت مساحه سطح الفلتر كل ما كان افضل، ومعدل ازاله السموم بيزيد. كمان سرعه مضخه الدم كل ما كانت اسرع كل ما خرجت كميات اكبر من الدم للفلتر ليتم تنقيته. لكن ده مرتبط بمدى جوده الفيستولا نيدل او الشنط العمليه اللي في دراع المريض، هل هي جيده وبتتحمل السرعه العاليه ولا لا؟ هل المريض عنده امراض اخرى او ضعف في نشاط عضله القلب يمنع ده؟ الطبيب اللي هيحدد ده. كمان الدايليزيت فلو ريت، سرعه محلول الغسيل اللي داخل للفلتر، كل ما كان اسرع كل ما كان افضل. يعني 800 مللي لتر في الدقيقه افضل من 500 مللي لتر في الدقيقه. كمان الاتش دي سوليوشنز او محاليل الغسيل، مش بس سرعه محلول الغسيل تكون كبيره، لا كمان جوده المحاليل دي انها تكون من مصادر موثوقه ونسب خلطها تكون صحيحه، وان يكون في دايسيف لضمان جوده محلول الغسيل، وانه ما يبقاش محتوي على اي ملوثات او بكتيريا او اجسام غير مرغوب فيها، لانها هتسد البورز او الفتحات الموجوده في الممبرين بتاع الفلتر، وبالتالي هتقلل من كفاءته في عمليه التنقيه. كمان جرعه مانع التجلط زي الهيبارين مثلا انها تكون مناسبه، ممكن تسبب تجلط في الدم في الفلتر، ونبقى بدل ما بننقي الدم من السموم نبقى بنهدره. ولا جرعه الهيبارين تكون بزياده عشان ما يحصلش نزيف، ونقدر نقفل السنون بسهوله في نهايه الجلسه. كمان الالترا فلتريشن او سحب الميه من المريض، لان مضخه السحب زي ما بتسحب الميه تسحب كميه ولو قليله من اليوريا، لان حجمها صغير تقريبا 60 دالتون، فالكليرنس للمريض اللي بيحط سحب على الجهاز اكتر من المريض اللي ما بيحطش سحب على الجهاز. كل العوامل السابقه دي حاجات صناعيه بتعتمد على جوده الصناعه، لكن توفيق الحاجات دي مع بعضها وضبط انواعها وكمياتها ده من اختصاص الطبيب المعالج. بعد كده التي او الوقت الفعلي لجلسه الغسيل، وده بيخصم منه الوقت اللي عملت فيه فلو اوف، ان انا طفيت الزرار بتاع الفلو لاي سبب، زي مثلا المريض هيسحب ميه فقط مفيش غسيل، والوقت اللي حصل فيه الارمات على الجهاز او توقف لمضخه الدم لاي سبب، وبرضه الطبيب هو اللي بيتحكم في مده الجلسه الفعليه. بعد كده الفي زي ما قلنا ليها طريقتين، اما اننا نحط قيمتها بشكل مباشر من تحاليل وده افضل، او نسيب الجهاز هو اللي يحسبها من خلال الواتسون فورميولا اللي ذكرناها قبل كده. ثالثا الاو سي ام في الجهاز كمان بيحسب تركيز الصوديوم في بلازما الدم، وان ده موضوع مهم، وعلى اساسه هحدد نسبة الصوديوم الصحيحة اللي هطلب من الجهاز انه يوصلها للمريض. انا مش عاوز ازود الصوديوم جدا في محلول الغسيل علشان ما اخليش المريض يعطش وضغطه يرتفع بعد جلسة الغسيل ويروح البيت يبقى عاوز يشرب مية كتير، وبعدين يجي الجلسة اللي بعدها وزنه زايد جدا ومحتاج يشيل مية بكمية كبيرة. ولا عاوز كمان اني اقلل الصوديوم في محلول الغسيل بطريقة تتسبب في هبوط ضغط الدم وحدوث مضاعفات اخرى المريض. لكن الصحيح ان نسبة الصوديوم في محلول الغسيل تتحرك في حدود معينة، اعلى قليلا او اقل قليلا من نسبة الصوديوم عند المريض. لو الجهاز قاس تركيز الصوديوم في بلازما الدم مثلا 137 ملي مول بر لتر، ووجدت ان حالة المريض كويسة وضغطه كويس، يبقى مفيش داعي ان انا ازود الصوديوم في محلول الغسيل عن كده، اخليه هو كمان 137. لكن لو ضغط المريض منخفض ازود شوية، ال 137 اخليها على الجهاز 140 مثلا، والعكس لو ضغط الدم عند المريض عالي اقلل الصوديوم شويه على الجهاز اخليه مثلا 133 ملي مول بر لتر، تقليل بسيط. وبالتالي هي ميزه مهمه جدا ان الاو سي ام يقيس تركيز الصوديوم في بلازما دم المريض اثناء جلسه الغسيل.